Isn't it so funny how we all walk around, never even thinking of the days under the ground, the drive and ambition taking over our lives for this world, for the fame, for the power. الحمد لله العزيز الغفار، والصلاة والسلام على النبي المصطفى المختار وعلى آله وصحبه الأبرار الأخيار، وبعد. سجود السهو هو عبارة عن سجدتين يسجدهما المصلي لجبر خلل طرأ على الصلاة، وأسبابه ثلاثة: الزيادة، النقص، والشك. فالزيادة مثل أن يزيد الإنسان ركوعا أو سجودا أو قياما وما إلى ذلك، والنقص مثل أن ينقص الإنسان ركنا أو واجبا من الصلاة، والشك أن يتردد كم صلى، 3 أم 4. أولا، الزيادة، فإن الإنسان إذا زاد ركوعا أو سجودا أو قياما أو قعودا ناسيا فإن صلاته لا تبطل، ولكنه يسجد للسهو بعد السلام، ويقول فيه ما يقوله في السجدة العادية. ودليل ذلك حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر 5، فلما انصرف قيل له: أزيد في الصلاة؟ قال: وما ذاك؟ قالوا: صليت 5. فثنى رجليه واستقبل القبلة وسجد سجدتين، رواه البخاري ومسلم. ثانيا، النقص، وهو على حالتين: إما أن ينقص الإنسان ركنا من أركان الصلاة، أو ينقص واجبا من واجبات الصلاة. الحالة الأولى نقص الركن، فإن أنقص ركنا من أركان الصلاة مثل القيام، الفاتحة، الركوع، السجود، أو الجلوس بين السجدتين، فيلزمه التالي: أن يأتي بالركن الناقص وأن يسجد للسهو بعد السلام. مثال على ذلك: رجل قام حين سجد السجدة الأولى من الركعة الأولى، ونسي أن يجلس ويسجد السجدة الثانية، ولما قام وشرع في القراءة تذكر أنه لم يجلس بين السجدتين ولم يسجد السجدة الثانية، فحينئذ يرجع ويجلس بين السجدتين ويسجد سجدة واحدة، فهكذا يكون قد أتى بالركن الناقص، ثم يقوم ويكمل صلاته، وبعد السلام يسجد سجدتي السهو. أما لو أنه تذكر تلك السجدة المنسية حين وصل إلى موضعها من الركعة الثانية، فحينئذ تلغى الركعة الأولى، وتكون الركعة الثانية بدلا عن الأولى، ويزيد ركعة في صلاته ويسجد للسهو بعد السلام. الحالة الثانية نقص الواجب، فنقص الواجب مثل أن ينسى الإنسان قول سبحان ربي العظيم في الركوع، أو سبحان ربي الأعلى في السجود وما إلى ذلك، فحينئذ لا يلزمه الرجوع والإتيان بهذه الواجبات، بل يمضي في صلاته ويسجد للسهو قبل السلام. ثالثا، الشك، وهو التردد بين الزيادة والنقص، مثل أن يتردد هل صلى 3 أم 4، وهو على حالتين: إما أن يترجح عنده أحد الأمرين، الزيادة أو النقص، وإما أن لا يترجح عنده أحد الأمرين. ففي الحالة الأولى فإنه يبني على ما ترجح عنده ويتم عليه ويسجد للسهو بعد السلام، سواء كان ما رجحه هو النقص أو الزيادة. مثال على ذلك: رجل يصلي العصر فشك هل هذه الركعة الثالثة أم الرابعة، وغلب على ظنه أنها الرابعة، فيبني على هذا ويكمل صلاته ثم يسلم ويسجد للسهو. الحالة الثانية إذا استوى فيه الأمران، أي لم يغلب على ظن المصلي لا الزيادة ولا النقص، فإنه يبني على اليقين وهو الأقل ويسجد للسهو قبل السلام. مثال على ذلك هذا الرجل، فمثلا هو شك في عدد الركعات ولم يغلب على ظنه شيء، فيبني على اليقين وهو الأقل ويجعلها 3، ثم يأتي بركعة ويسجد للسهو قبل أن يسلم.